تعال شوف شو جبت لها لتسليم وريتا. ايه حلوين والله. حلوين؟ ايه حينبسطوا فيهم يمكن. هاي حبيتوها؟ انا ادور عليهم شو كانوا معها. ايه كمان بدي لون. يا سلام احلاها. تعال شوف شو جبت لها لتسليم وريتا. ايه حلوين والله. حلوين؟ ايه حينبسطوا فيهم يمكن. هاي الزهرية لتسنيم والصفرة لريتا. من زمان عم تدور عليها يمكن. ايه هي بتحبها كثير لهي الزهرية. هلا رح نروح نفاجئها فيها انه لقينا علي. ايه ريتا ليك شو لقيتكم؟ انا كنت ادور علي والله ما شفتها. حبيتوها؟ انا ادور عليهم شو كانوا معها. ايه هي لقينا لكم اياهم، انا دورت عليهم اليوم منشان نجيب لكم اياهم. خلص هلا العبوا فيهم، ماشي؟ ماما شو بدك يا تسنيم؟ بدي لون. ايه قومي جيبي الالوان وعدي على الطاولة انت وريتا لونه. ايه روحي جيبي الالوان وعدي على الطاولة، لوني هنيك على الطاولة. يلا عدي لوني هاي الالوان. حتى كمان، حتى كمان البنوتة جنبها. ايه يلا. هي كمان بدها تلون. ايه أنا كمان بدي لون. يا سلام احلاها. تضحك وقت والله تخوف. يا كبة بس موت محمود. اللعبة كانت عم تحكي وكمان عم تضحك. شو عم تحكي وعم تضحك؟ كانت من شوي. خلص انتي بتكوني عم بتهلوسي خلص. لا ما عم تعمل. انا كنت قاعد بدي كبة. انا كنت قاعد لهونيك ما لا بدي كبة. ما سمعت صوت. ما بدي كبة. طب حطيها هون. ما رح تروح هالمرة. شوفي شبكة عم بتقول انا اللعبة عم تطلع صوت وانا كنت قاعد هنيك ما عم اسمع بس صوت. بتعرفي كانت عم تضحك وعم تحكي. ليش اللعبة بتضحك وبتحكي؟ ايه كانت عم تضحك. طيب حطيها لجنبك لنشوف. هاي نحن ناطرة. بس من شوي انا وهي محمود كان قاعد جنبها، كيف عم تحكي وتضحك؟ من شوي انا سمعت صوت تحكي وكمان كلها عم تصوي. عم تصوي؟ ليك ليكي قاعدة ما أحلاها، ما فيها شيء. معقول هاي؟ لا يا ماما ما فيها شيء، خليها عادي ارسمي. جيب شيء لأنا باكل أنا وريتا. شو رح باكل؟ أنا باكل. شو غرض تعمل اللحمة؟ ماما ماما محمود، ماما محمود. شوفي اللحمة بالبراد، أنا شفتها بالبراد. لا لا ما بقدر ما بقدر. لك شو شفتيها بالبراد؟ تعال شوف بالبراد، تعال. لا ساعدوني. ها افتح لنا البراد لنشوف. ما في شيء، ما في شيء. وين اللعبة بالبراد؟ والله لا أنا فرجية. لك شو بدك تفرجيها؟ هي لعبة. شو عم تعمل اللعبة بالبراد؟ ليكي ما في شيء. البراد أخضر الصفر وأنا شفتها. ما في شيء. طيب وينها؟ حتى ورا ما في، ما في شيء. عند هون كانت قاعدة. لك ليش كيف بدها تطلع اللعبة على البراد؟ هي طلعت هيك. لا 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 لا. تسنيم كثير عم تتوهمي. ها روحي روحي، عم تتوهمي كثير. ها حتى ما أنا سخنانة أو شيء. شو صاير لك اليوم؟ التلفزيون أحسن شيء. هلا أنا بفرجيكي ليش أنت هيك عم تعملي؟ والله ما أعطيكي بعد شوي بوكس. أنا عم روح كبها بالزبالة. يعني أحسن شيء. يلا فتحت منها. تورث الشباك خلص ما بتجي اللعبة. ها؟ نطلع من هون اللعبة. شو هاد؟ شو هاد من هون اللعبة؟ إيه؟ ليش هي عم تعمل هيك؟ لك ليش هي عم تعمل هيك برا؟ كيف فتحت الباب؟ هي صارت صغيرة للعبة، هي ما بصير هيك تجي. لا لا الوردة هي بإيدها ما بتقدر تجيبها هيك. بدي اندهها، خلص رح اندهها. ماما ماما محمود محمود ماما. شوفي من شوي هون اللعبة. اي لعبة؟ لك هلا كبيتيها من وين اجت؟ شبك شو صار لك؟ لك شو؟ كانت اجت هيك هيك وهيك بتعمل. لك شو صار للبنت؟ لك شو صار لك؟ شو صار للبنت يا محمود؟ جنة؟ هي هيك نطت ونطت نطت لعبة وبدها تنط، ما بتنط يا ماما اللعبة، انت بعدين كبيتيها بالزبالة. لا وبعدين جبتها. لك وين جبتيها؟ شو صار لها اختها؟ لساتها بالزبالة ولا لا؟ خلص يا ماما انزلي ما في شيء، تعالي تعالي حبيبتي، تعالي تعالي، عم يندق الباب، روحي افتحي الباب. يلا محمود افتح الباب، مين عم يدق الباب؟ مين مين؟ شوفي لعبة. شو جاب لها؟ ما كان ما زتتها بالزبالة؟ لك انت زتيتيها بالزبالة، شو جاب لها؟ معناتها تسنيم معها حق. يا محمود انا بلشت خاف، شيلوها شيلوها جيبوها لنشوف شو قصتها لهي اللعبة. لا ما تحطيها بايدك. ما تمسكوها، ما تمسكوها، خلونا نكبها، خلونا نكبها. شو عم تعمل؟ معها حق ما يا محمود. محمود شو بدنا نعمل؟ ما بعرف. شو بك يا تسنيم؟ هاي نطت اجت لهون. انا برايي ضبوها وكبوها للعبه، ما بدنا اياها خلص، كبيها يا تسنيم، بس بدنا نكبها محل كتير كتير بعيد. تسنيم خلينا نكبها ونزتها محل كتير كتير بعيد، ما بدنا اياها. ماشي؟ خلص وين ما كان. هلا محمود بيحطها بكيس وبياخدها بكبها بمحل كتير كتير بعيد، بس ما ترجع لعنا. معقول ترجع لعنا؟ لا مستحيل مستحيل. لا بس ما ترجع، ما هلا كبيتيها بالزباله اجت من الباب. لا يا ماما ما تخافي، هلا منكبها خلص، ما بدنا اياها بقى. شبك يا تسنيم؟ شوفي تسنيم، قومي يا تسنيم، شبك فايقة فايقة، شوف شبا شبا. تسنيم قومي فيقي تسنيم، شبك يا ماما شبا؟ كانت تلعب اللعبة. أي لعبة؟ منام. هتشوف منام. شو هالمنام؟ من اللعبة. أي لعبة؟ الزهرية. شبا؟ كانت بتعمل بتلعب هيك، بتقدر هيك تنط هيك. كيف عم تنط؟ ليك عم تلعب فيها ريتا؟ ليك يوم مع ريتا، انت ما فيكي شيء، بس لا ما فيها شيء اللعبة، ليك عم تلعب فيها ريتال، ما لا بتنط ولا بتعمل شيء، ليكي ما احلاها. بس هي انت لانك مرضانة هيك عم تشوفي بمنامك، بس هو منام ما فيها شيء اللعبة، ليكي ما احلاها، عم تلعب فيها الى ساعة بتلعب فيها ريتال. ما كانت هي على الباب. لا ما كانت على الباب، كل الوقت وهي قاعدة عم تلعب فيها، ليكي والعابها، تعي فرجيها الالعاب معها، فرجيها اللعبة الزهرية واللعبة الصفراء، كل الوقت ريتال وانت كنتي نايمة، هي لانك انت مرضانة. لا يا ماما هيك ما في شي يا ماما، ماشي؟ يلا تسطحي لانك انت مرضانة. بدكم طيبوها لتسنيم، حطوا like واشتراك وتفعيل الجرس، ونشوفكم بفيديو جديد. سلام. رح بعملها دونات. كيف بدك تعمليها دونات؟ قال بدها تعملك دونات. امان وين ريتا؟ حولتها لدونات. يعني هلا بدنا ناكلها لريتا؟ يو.